أكد رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فوزي الأقجع نفسه في ورطة حقيقية بسبب المدرب المنتخب المغربي وليد الركراكي، وبات المنتخب المغربي مهددا بفقدان مدربه الذي صنع معه ملحمة كأس العالم في قطر بسبب نية السعوديين في انتدابه للإشراف على المنتخب الأخضر السعودي. ودخل الركراكي مدرب المنتخب المغربي دائرة الترشيحات لتولي تدريب المنتخب السعودي خلفا للمدرب الفرنسي هيرفي رينار. وقرر هيرفي رينار عدم إكمال المدة المتبقية في عقده مع المنتخب السعودي، وذلك من أجل تولي تدريب منتخب فرنسا للسيدات في تجربة تدريبية جديدة. وأفادت تقارير مغربية بأن الاتحاد السعودي لكرة القدم يستهدف التعاقد مع المغربي وليد الركراكي لخلافة رينارد في منصب مدرب المنتخب الأخضر. وحسب موقع لترواس المغربي، فإن اتحاد الكرة بصدد تقديم عرض مغر لإقناع الركراكي بتولي قيادة المنتخب السعودي في المرحلة المقبلة. وخطف الركراكي الأنظار بعد قيادة منتخب المغرب للوصول لدور نصف النهائي بطولة كأس العالم التي أقيمت في قطر 2022 في إنجاز عربي تاريخي غير مسبوق. كشفت تقارير سعودية أن أبرز المدربين المرشحين لتدريب الأخضر السعودي وهم البرتغالي خورخي خيسوس، والمدرب الوطني سعد الشهري، والفرنسي زين الدين زيدان، والإيطالي روبرتو مانشيني. ويدخل الأرجنتيني رامون دياز مدرب الهلال ضمن دائرة الأسماء المرشحة لتدريب منتخب السعودية في ظل عدم وضوح مستقبله مع النادي الأزرق، والذي يربطه بعقد ساري معه حتى نهاية الموسم الحالي.